طب دكتور، في الأوضاع الصعبة اللي الأم بتكون فيها، يعني أصلا كان طليقها مش عارف ربنا، كان مثلا بيتعاطى، كان بيضربها وخلاص انفصلوا واتطلقوا، وهو كمان مش عايز يصرف عليهم، الموضوع وصل خلاص للمحاكم، فنفسية الطفل كده كده يعني هتتأذي أو هتتشوه. الأم تتعامل إزاي مع الوضع ده بحيث إنها يعني نحقق أقل ضرر ممكن؟ نحاول نصلح يعني ما يمكن إفساده زي يعني ما بيقولوا. يعني زي ما قلت لك برضه، هرجع اقول لك الاولاد بيبقوا حاسين بكل حاجه، مستشعرين بكل حاجه مهما انا خبيت عليهم. ولكن في حاجه احنا اسمها نموذج الاب البديل. يعني انا مثلا زوجي كان سيء، ما كانش فعلا يعرف ربنا، بيشرب، بيسرق، عمل جريمه ايا كان، وانا انفصلت بسبب موضوع زي ده. انا الاولاد شافوا النموذج زي ما انا قلت، هو الاب بيبقى المثل الاعلى لاولاده. هو شاف النموذج ده، طب انا احاول اغير ده بسرعه ازاي؟ احاول الحق ده ان انا يكون عندي اب بديل. ايه الاب البديل؟ بيكون الخال او الجد لو عايش، او ساعات الاولاد بيكون ليهم مدرس هم بيحبوه بيثقوا فيه. انا بكلم الاب وبشرح له ان انا المعلم يكون قد ايه جنب الولد، او كابتن اللي معاه في التمرين. احيانا برضو الاولاد بيكونوا بيحبوا الكابتن بتاعهم جدا، بيكون شخصيه رياضيه جميله جدا. ابدا انا كأم برضو انا احكي له القصه واقول له انا عايزاك تكون بجانب مثلا ابني في الفتره دي. احيانا الكابتن بيكون اب بديل في الفتره دي، ففعلا ابني بيبقى شايف نموذج طالع قدامه يعوضوا شويه، بيعوضوا شويه الاب اللي غايب بالظبط. وطبعا انا برضو بفضل يكون اب بديل، يكون من داخل الاسره اكتر مش من الخارج، ولكن انا بحاول اشوف مين اللي ممكن يكون اللي حوالين الطفل في الفتره دي، يكون فيه ثقه ويعوضوا عن الاب في الفتره